Bonjour, bonjour. Juste, باش نقرا les commentaires, donc نحل تليفوني en même temps. Lubna, bonjour. Ménel, bonjour. سهام الدريسي، شنو احوالك يا سهام؟ لميا bonjour، نادية، وفاء bonjour. Donc اليوم باش نشوفوا مع بعضنا plus de détails على la gamme جديدة اللي هي Skinergise. Donc la gamme هذيا، donc كيما قاعدين تشوفوا فيها هذيا هوني la gamme اللي au complet كاملة. Donc تعرفوا انه elle fait partie من la bien sûr la marque disons premium تاع ال soin de la peau اللي هو Novage. OK باهي، donc مانيش عامله حتى شيء انا، خاطرني اليوم c'est une occasion باش نعاود نوريكم la technique d'application نتاع les produits. Donc هذاك علاش je me suis pas maquillée، juste غسلت وجهي و bien sûr بال nettoyant intelligent suprême اللي هو هذايا. OK ومن بعد باش نكمل نوريكم exactement كيفاش نعملوا l'application plus بال détail. باهي، donc كيما كنت نقول توا باش نحكي لكم معناها اكثر على Novage بصفة عامة. نعملوا un rappel على les gammes Novage الكل، و bien sûr باش نركزوا على Skinergise، شنو تعمل، شنو فيها، لشكون تنصحوا بها، tous les détails هذوما. باهي نبداو كيما قلت. Donc Novage هي ماركة تاع des soins mais ماركة premium. كي نقولوا ال classement في الكتالوج نتاع Oriflame ولا في ال portefeuille نتاع Oriflame نتاع الماركات تاع cosmétique الكل نتاع soins de la peau، كيفاش نقسموهم؟ نقسموهم برشا حاجات، ناخذ بعين الاعتبار ساعة ال résultat، معناها النتيجة النهائية، الوقت اللي نلقاو فيه النتيجة، وال résultat هو بيدو، معناها satisfaction، est-ce que نتوما فرحانين بال résultat ولا لا. ال satisfaction هذيك اللي نلقاوها، معناها اللي زاده هي critère من les critères اللي نفرقوا به ما بين gamme وال gamme. والحاجة الاخرى اللي هي كيفاش صنعنا le produit هذاك، التكنيك اللي استعملناها، l'ingrédient اللي حطيناه في وسطو، معناها المكونات نتاع المنتوج هذاك. Donc هذوما هما الحاجات الكل اللي احنا نجموا نفرقوا بهم الماركات، نقولوا معناها شنو الفرق ما بين Novage و Optimals، Love Nature و Fairness، Pure Skin. Donc هذوما les points اللي يفرقوا produit على produit. كي نحكيو على Novage اليوم، donc باش نحكيو على Novage، نحكيو على Novage. Novage هو اكثر marque اللي هي تستعمل اخر التكنولوجيات، كل شيء، معناها les meilleurs ingrédients، احسن المكونات en termes de technologie، معناها اللي مستعملة باش لصناعة ال produit هذايا. هو انس مش مسموع، مش تسمعوا فيا بكي نحكي، راح قولوا لي تسمعوا فيا ولا لا. Bonjour يا جماعة، قولوا لي تسمعوا فيا ولا ماكمش تسمعوا فيا. يا جماعة oui non نسمعو فيك c'est bon الحمد لله. هاي بالك تقولي مش مسموع، تفجعت يا ولا نحكي. به مسموع très très bien، ربي يهنيكم يا ربي. به alors donc قلت في ال gamme NovAge نستعملوا les meilleures technologies في الصناعه. شو معناها؟ معناها اي حاجة يكتشفوها في صناعه، معناها bien sûr هذا الكل معمول في ال département تاع ال recherche développement في Oriflame. donc اي حاجه، اي تكنيك جديده، اي molécule جديدة باش تخلق، اي تكنيك باش نجمو le produit يولي il s'absorbe rapidement، يتشرب فيسع فيسع، ولا باش نصلحوا به حاجه، ولا باش le produit يكون معناها يدخل plus en profondeur، كل شيء نستعملوه في la gamme NovAge، OK، في la marque NovAge. الحاجة الاخرى اللي هي المكونات اللي نستعملوها، ديما تسمعوا كلمة extrait de cellules souches، extrait de cellules souches. هوني c'est un point اللي نحب نعاود نحكي عليه ونعاود نركز عليه، على خاطر c'est très important. راهو à part le produit، خاطر كي تجي الانسان وتقول له، انا نمن بالحاجة هذي، تجي الانسان تقول له ما انا اسمع، ال produit هذا تحفون على الاخر، ينحي les rides. OK، فما 20,000 produits، مليارات نتاع des produits اللي هما ينحيو les rides ولا ينحيو les taches ولا، فهمت؟ donc OK، donc c'est bien que ينحي les rides، mais شنو هو الفرق ما بيناتك انت، OK، وما بينات les autres marques؟ راهو كل ماركة تفرق على الماركة الاخرى، كل produit يفرق على ال produit الاخر. donc شنو هو اللي يخلي NovAge par exemple، la gamme NovAge، une gamme اللي عندها ما تقول في روحها، une gamme اللي taux de satisfaction، bien sûr les résultats نتاعهم يوصلوا jusqu'à 98% de satisfaction، 98% من satisfaction، معناها le produit يعجب، OK. شنو اللي خلاها يميزها على الماركات الاخرين؟ donc هذايا اللي نتوما لازمكم تعرفوه، هذايا اللي اي انسان باش يستعمل un produit من ماركة لازم يعرف الماركة هذيك شنو اللي باش تعطيه، شنو اللي elle va lui offrir، حاجات اللي مش باش تلقاهم في ماركات اخرين، d'accord؟ Sinon شنو الحاجات اللي يخليوه يتشجع باش يستعمل le produit هذاك؟ OK، donc هوني كي Oriflame Global، donc on travaille beaucoup sur la recherche et développement. تعرفوا انه ال centre نتاع ال recherche développement في Oriflame هو من اكبر les centres اللي عباد تخدم صباح وليل، هو يلوجوا على les formules ويلوجوا على المكونات اللي لازمين باش نجموا نصنعوا بهم les produits هذوما. ديما تسمعونا نحكيو على les extraits de cellules souches، extraits de cellules souches. Donc tous les produits نحطوا فيهم des plantes، tous les ingrédients phares، كل les principes actifs phares، معناها المكونات اللي هما معناها القويين واللي يدور عليهم le produit، معناها المكون de base اللي موجود، اللي موجودين في les gammes NovAge الكل هما c'est des extraits naturels موجودين من ما نعرفش انا des plantes، des fruits، من الاكثرية c'est des plantes، OK. به donc كيفاش تصير العمليه؟ العملية هي y a un département تاع ال recherche. هذايا ال recherche هما شنو يعملوا؟ يقعدوا يلوجوا على يدوروا، انا ديما نبسطها نقول حاطين sac à dos فوق ظهرهم، يدوروا من بلاصة لبلاصه، من جبل لجبل، من بلاد لبلاد، وكل مرة يشوفوا une plante يقطفوها ويحطوها في ال sac ويتعداو، OK. بعد كيف يروحوا لل laboratoire، donc يفرشوا les produits الكل. معناها j'essaie باش نسهل العملية باش نتوما تنجموا تتخيلوها في راسكم، في مخكم. Donc et c'est ça en fait، هو réellement هذا هو اللي قاعد يصير. Donc يفرشوا les plantes هذوك الكل ويبداو يشوفوا، يحلوا، يشوفوا شنو فيها، شنو المكون اللي فيها، OK. ومن بعد يختاروا، كل مرة يختاروا des plantes اللي هما des plantes puissantes، des plantes قويين، des plantes عندنا ما نستنفعوا بهم، OK، فيهم منافع للبشره نتاعنا bien sûr. Donc وهوني شنو يمشيو يعملوا؟ يمشيو ils replantent، معناها يعملوا، احنا كيف نستعملوا les plantes في Oriflame، راهو ما نمشيش نقطفوهم من برا. انا une fois قررنا باش نستعملوا المادة هذيك باش نحطها في la gamme، مش نمشيو للبلاصه وين لقينا ال plante هذيك ونرازيو الدنيا الكل، donc نقلعوا الدنيا الكل ونروحوا نعملوا les produits بتاعنا. Non، راهو نعاودوا نعملوا nos propres plantations sous serre، donc في بيوت مكيفه، نزرعوا ونتبعوا les plantes هذوك ملي هما des bourgeons صغار، ملي هما des plantes bébés صغار، لين يكبروا، لين نقطفوهم. نكتشفوهم وناخذوا منهم l'extrait des cellules souches نتاعهم. Donc هوني الخدمة كامله، مش كان خذيت وحطيت، non، on voit grandir même les bourgeons، même les plantes plutôt. Donc هذه حاجة قوية ياسر، على خاطر هوني non seulement نعرفوا شنو ال produit اللي حطيناه، mais en même temps زادا مانيش نعمل في consommation تاع برشا ماء، قاعدين نحتفظوا بال nappe phréatique، الطبقة المائية معناها. كيف كيف مانيش قاعدين on rase الغابات وكل شيء باش نجموا نحافظوا على l'équilibre نتاع l'écosystème. Donc هذا كل راهو très important باش تعرفوه. Donc من بعد، une fois عملنا les extraits de cellules souches وكل شيء، نمشيو لل développement، on développe le produit. Le produit ديما لازمو يكون مش حكيت راسي، العباد الكل تعمل في ما نعرفش une crème anti-rides، انا باش نعمل une crème anti-rides. Non، nous on fait pas de crème anti-rides، nous on fait des crèmes، ok، pour équilibrer la peau de la femme. نعملوا des crèmes مش باش نحيو بهم les rides، خاطر l'intention تاعنا مش نبدلوا وجه العبد، ok. لا، احنا نعطيو un produit اللي باش نوقفوا فيه الشيخوخة المبكرة par exemple، باش نعطيو un produit اللي باش نعدلوا فيه البشرة ونردوا البشرة نتاعنا بشره عاديه، بشره لاهين بها، بشره نتاع انسان لاهي بالبشره نتاعو، نظاره ضاويه. كل انسان شنو يستنى من ال produit هذاك. به، donc هذه خلاصه على كيفاش، comment ça marche في les laboratoires Oriflame، كيفاش نعملوا باش نحاولوا نوفروا bien sûr le meilleur de nos produits. Donc Skinergise، Skinergise للعباد اللي عمرهم ما بين 20 سنه، 20 سنة و 30 سنه، من 30 ل 40 عندنا Wrinkle Power، 40 50 سنة عندنا Ultimate Lift، و50 الفوق عندنا ال Time Restore. و bien sûr عندنا NovAge Bright Sublime اللي هي تنجم تستعملوها à partir من 20 سنة واللي تنحي tout ce qui est taches brunes، les masques de grossesse، معناها الدسه ولا الكلف وكل كيفاش تسميوه. Donc هذايا ال Bright Sublime. Donc هوني كيف نعطيو، كيف نقسموا، نحاولوا ديما نقسموا les gammes NovAge نتاعنا بالعمر، ديما نحطوا لكم entre و entre، هذايا من 20 30 سنه، باش نسهل لك مأمورية انك خاطر فما فيكم تبارك الله اللي ولاو des experts ما شاء الله عليهم، mais باش ما ندزوكمش باش تغلطوا وباش تعطيو ديما le produit باش يقعد ديما les clients تاعكم ولا nos partenaires beauté ديما يبداو ils sont satisfaits من ال produit نتاعنا وديما فرحانين معناها بالمنتوج اللي احنا نعطيو فيه. Donc هوني احنا راهو la satisfaction نتاعنا كيف نتوما تبداو satisfaits وتبداو خديتوا le produit اللي يناسب ال besoin نتاعك، معناها الاحتياجات اللي انت تستنى فيهم، ok. Donc Skin Energize قلت 20 30 سنه، ال période هذه c'est une période اللي ياسر ياسر مازلنا فيهم صغار، معناها نحسوا بالصغر، مازلنا dynamiques، مازلنا نتحركوا برشا، مازلنا كانك étudiant، كسهريات، القرايه، sport، خروج، دخول، كانك une jeune maman، معناها bébé جديد، عائله، une famille. Donc ديما 20 ans، 30 ans، ça reste toujours une période اللي توا كي نتفكروها نقولوا يا حسرة كي كان عمري 25 سنه، يا حسرة كي كان عمري. Donc c'est une période qui est très très dynamique، très active. Donc ال période هذه احنا بيدنا ما نبداوش conscients، مازلنا ما عندناش معناها في مخنا c'est bon، مازالت ال peau تاعنا محلاها، مازلنا مريقلين. Donc هذاك علاش مانيش conscients بال شنو غدوه تجاعيد وكل. يظل ساعات ما نشوفوش امهاتنا ولا ما نشوفوش العباد qui nous entourent، donc ننساو اللي احنا بيدنا باش نوليو هكاكا كان ما نلقفوش بعضنا من تو، ما نلقفوش رواحنا plutôt من تو ونتلاهيو بالبشره نتاعنا. Donc du coup هوني Skinergise conçu للحاجات هذوما الكل، معناها Skinergise كي تصنعت باش توقف le stress اللي يجي على البشرة نتاعنا من جراء العيشة نتاعنا، ok. Donc ال 20 ans، 30 ans ما نخرجوش ب les soins، ما نحطوش écran، ديما في الشمس، ديما stress، révision، الحياة وكل شيء. Donc tout ça شنو يعطينا؟ يعطينا. يسرع في الشيخوخة المبكره. donc هي راهي، حتى انا بيدي كي نقولها كلمة الشيخوخة المبكره، انا بيدي تفجعني راه، mais c'est la vérité، c'est شيخوخة البشرة المبكره. معناها c'est هذه الكلمة الصحيحه. donc هو بالفرنسي هي افين شوية ال vieillissement cutané، mais هي شيخوخة المبكرة للبشره معناها. donc كنا باش نوصلوا لها. donc هذاك علاش donc هوني حطينا une formule، صنعنا un produit وعملنا une formule اللي باش توقف هل المشاكل اللي باش يصيروا لي plus tard، معناها في المستقبل. donc شنو الحاجات اللي انا ينجموا يصيروا للبشره نتاعي من جراء معناها اللاوعي نتاعي؟ OK، كي نخرج par exemple، وتعرفوا كلكم، نغسل وجهي ونخرج. donc هوني شنو عملت؟ هوني عملت un stress للخلايا البشرة نتاعي. هوني خليت البشرة نتاعي elle respire التلوث اللي موجود في الطبيعة الكل. donc هوني خليت البشرة نتاعي تتخنق carrément en fait. donc du coup معناها قتلت خلايا البشرة نتاعي، بديت نقتل فيهم، وهذه حاجة اللي هي تزيد معناها تسرع في الشيخوخة المبكرة للبشره نتاعي. شنو عملت اخر؟ كيف نعمل l'exposition solaire وانا ما غير écran ولا حتى شيء، هوني خليت البشرة نتاعي تصنع اكثر radicaux libres. تسمعوا بهم ديما les radicaux libres. donc les radicaux libres هما اخطر حاجة للبشره نتاعنا، على خاطر هما اسمهم radicaux libres، معناها des حاجات احرار، OK، متسيبين هكا، يتسيبوا في البشرة نتاعنا. sauf que les radicaux libres هذوما ils veulent toujours s'accoupler، ديما يحبوا يلصقوا في حاجه، OK. donc مش باش يلقاو حتى شيء، donc باش يجيو يشدوا خلايا البشرة نتاعنا وياكلوها ويقتلوها، OK. donc هذوما حاجات مخطرين. كيف كيف الاكسده اللي هي تجي جراء stress، كي تبدا منرفز، تبدا stressé، تبدا ماكش مرتاح، ما رقدتش بالقدا، سهرت مخر، ما ارتحتش. donc هذا الكل يخلي زاده الاكسده، le taux d'oxydation في البشرة نتاعك يطلع. donc هذوما هما اكثر حاجات اللي vraiment يصيبونا، يجيونا entre 20 ans و 30 ans، من 20 30 سنه. donc الحل اللي هو حكاية فارغه. Les chercheurs نتاعنا ils ont découvert، اكتشفوا زوز مكونات، deux ingrédients phares، اللي هما la taurine و l'extrait de cellules souches de la plante d'acai. OK، donc نحكيو على ال taurine. ال taurine هي à la base c'est une molécule نتاع acide aminé، واحنا نستعملوا برشا ال taurine وين؟ في les boissons énergétiques. وهوني كي نعطي la comparaison، نفسركم شوية ال taurine c'est quoi. سهله، كي نستعمل boisson énergétique، خاطر كلكم تعرفوا شنو هو ال boisson énergétique. اليوم المعلومات هذوما عملت لهم ياسر publicité، اللي هما الشارك والريد بول وكل هذوما هما اللي فما d'autres يظهر لي، mais هذوما هما les boissons énergétiques. les boissons énergétiques هما اللي يعطونا اكثر énergie. par exemple les étudiants كلهم يستعملوا les boissons énergétiques على خاطر révision ولا حاجة كيف، يحبوا يسهروا ويقراوا وكل، donc يشربوا les boissons énergétiques، donc اللي يخليوك فايق، خاطرهم يعطيو de l'énergie. علاش؟ على خاطرهم فيهم l'acide aminé، la molécule نتاع la taurine. هوني في ال Skinergise حطينا ال taurine، استعملنا ال taurine، حاجة من المكونات اللي معناها حطيناها مكون phare، معناها المكون الاساسي هي ال taurine. حطيناها علاش؟ باش نعطيو اكثر énergie، باش نعطيو اكثر حيوية الخلايا البشرة نتاعنا. وكنا نعرفوا قد ما يبداو خلايا البشرة نتاعي صغار وديناميكيين وفايقين ويخدموا، قد ما راهم ils vont assurer، باش يهنيونا على البشرة نتاعنا، وتولي البشرة نتاعنا active اكثر، تصنع اكثر élastine، تصنع اكثر كولاجين، وهذوما زوز هما العوامل نتاع الجمال. donc هذاك علاش قد ما je donne معناها plus de taurine ونحط ال taurine اللي هي باش تعطيني اكثر énergie للبشره نتاعي، قد ما راهو في الاخر j'ai un résultat طيارة على الاخر، معناها j'ai un impact طيارة على الاخر، باش ناثر بطريقة ايجابية على خلايا البشرة نتاعي. c'est très important. باهي. Donc ساهل برشا، يسالوك شنو فيه ال produit هذايا، شنو يعمل؟ يعطي اكثر énergie لخلايا البشرة نتاعنا، على خاطر فيه مادة ال taurine اللي هي يستعملوها برشا في les boissons énergétiques. احنا في Oriflame استعملناها وجبناها من les algues rouges اللي هما الطحالب الحمراء. وهوني نرجعوا ان نستعملوا des ingrédients 100% naturels، 100% طبيعيين. به، l'actif الثاني اللي هو extrait des cellules souches végétales de la plante d'acai. La plante d'acai هي c'est une plante اللي تعطي هكا des fruits كحل كيما الحمص ولا كيما ال cerise ولا كيما صغار خضراء. Donc هوني la plante d'acai حاجة من الحاجات معروفة على الاخر. La plante d'acai نلقاوها في plusieurs راهو compléments alimentaires، ناخذوها la plante d'acai en complément alimentaire، هذوك اللي نشربوهم، معناها الفيتامينات، ناخذوها على خاطرها تنحي les toxines، antioxydante وتنحي les toxines. Donc هوني la plante d'acai elle est très très riche en antioxydants، ومش اي antioxydant، واحد من اقوى les antioxydants. Donc اللي هما باش ينحيو الاكسدة اللي حكيت عليها بكري اللي موجودة في البشرة نتاعنا. ومش هذا بركه، mais زاده les radicaux libres. Donc باش تنحي الاكسدة automatiquement باش تحافظ لي، باش plutôt تقتل لي les radicaux libres اللي هما زاده كيف كيف حاجة مخطره برشا للبشره نتاعي. Donc essayez توا تعرفوا les ingrédients زوز وتعرفوا كل واحد فيهم شنو يعمل. يظهر لي توا نخليكم تتصوروا les résultats. ال résultat اللي هو شنو؟ نبدا بال plante d'acai اللي هي باش تنحي لي الاكسده، OK، وباش تنحي لي، تقتل لي les radicaux libres. Donc هوني عندي استحفظت على خلايا البشرة نتاعي، خلايا البشرة نتاعي عملت لهم الحماية اللازمة وال sécurité اللي لازمه. Donc هوني وعطيت كي نحي الاكسدة ونحي les toxines راني عطيت اكثر éclat. Donc automatiquement directement باش تشوفوا un éclat، باش تشوفوا نضاره في البشرة نتاعكم، باش تشوفوا وجه ضاوي، باش تشوفوا هكا وجه ماهوش fatigué، وجه مرتاح، OK. الحاجة le point الاخر اللي هي بال ingrédient اللي هو ال taurine اللي باش تعطينا énergie. هوني بالوقت باش نشوفوا انه راهو par exemple كان عندك تجاعيد الصغار باش يتنحاو، كان عندك زاد تجاعيد كانوا باش يخرجوا، donc هوني عملنا ralentissement، وقفنا طلوع التجاعيد. Donc et surtout un point très important هو l'hydratation. On a hydraté la peau نتاعنا بطريقة كبيرة ياسر، وراهو قد ما vous hydratez la peau نتاعكم قد ما la peau نتاعكم تكون إلاستيكية، تكون ضاوية وتكون في صحة جيدة. هوني راهو باش نعرف ال peau نتاعي كيفاش، راهو il suffit de toucher la peau. كي تشد البشرة نتاعك، كي تشدها، ما لازمش البشرة نتاعي الساعة تكون كي شديتها جلده، OK. Non، مش معناها بشرتي فينو، لا، ما لازمش تكون فينو، لازم la finesse في المسان. كي تعدي هكا يدك تحس une souplesse، une peau lisse، peau رطبه، peau ما فيهيش هكا ما تحسش ولا تحس une surface lisse، رطبه، OK. كي تمسها لازمك تمس une matière، تمس حاجه، مسيت، ما نعرفش نقول لكم، la chair ولا مسيت اللحم، OK، مش مسيت جلده جيده، non، هوني مسيت حاجه. Mais en même temps كي تمسها la peau نتاعك quand même وتجبدها شوية تحسها quand même إلاستيكيه، مش هكا ال peau كلها يابسة وخشينه، OK. هذايا c'est les critères d'une peau parfaite، OK. À part ça bien sûr عندنا l'éclat. Skinergise ناحية تحويق، لا bien sûr. Donc هوني باش نوريكم توا la démo كيفاش نستعملوا le produit، ومن بعد باش نجاوبكم على سؤالاتكم. Donc bien هوني ال composition شنو فيه، معناها plutôt de quoi est composé le set كامل، ال gamme الكل. باش نلقاو كيما قلت لكم le gel nettoyant اللي هو اما راهو ماهوش جيل إراغي. وهوني c'est un point très important، لازمكم تعرفوا انه راهو لازمنا un certain temps ولا لازمنا كي باش نخمو في l'anti-âge ما عادش نستعملوا un nettoyant mousseux اللي يعمل الرغوه، OK. Donc هوني c'est une nouvelle formule منها معناها تعتني بالبشره بتاعك وتخلي film hydratant، ومنها تنظف البشرة بطريقة. قوية ياسر. OK، donc هذايا c'est un nettoyant، نسميوه nettoyant intelligent، المنظف الذكي، على خاطره ما يرغيش اما راهو ينظف خير من les produits اللي يرغيو. OK، donc نحطوا ديما les pompes. ربي هوني نحب نركز على حكاية les pompes. لتوهم les pompes هذوما اللي نحطوهم، quel que soit باش نلقاوهم في ال gel nettoyant، باش نلقاو زاد كيف كيف في ال sérum. OK، donc هوني راهو les pompes هذوما اللي ننزلوا عليهم ال doseur هذاك، c'est des doseurs راهم مدروسين. Donc كي نحطوا un doseur ما باش نحط دوزا برك. Donc هوني زاد في الجيل تحط une dose، دوزا من كاملة من جيل، هي هذيك الكمية اللي لازمتك باش تنظف فيها البشرة نتاعك. Donc تبل وجهك، من بعد تحط le produit، OK، تعمل des mouvements circulaires كيما هكا بالكدا، OK، وتشلل وجهك الكل. Donc هذايا كيفاش نستعملوا ال gel ال nettoyant intelligent، plutôt ال nettoyant intelligent اللي هو هذا، واللي محطوط عليه مربع برك، والمربع هذاك معناها راهو étape الاولى. باهي، une fois شللت وجهي نشفو شويه، ومن بعد باش نتعدى نستعمل ال contour des yeux اللي هو مكتوب عليه زوز مربعات، معناها راهي l'étape numéro 2. باهي، donc ال contour des yeux كيفاش نستعملو ال contour des yeux هوني في Skinergise؟ C'est un contour des yeux anti-cernes، OK، mais زادا préventif anti-rides، معناها زادا كان عندكم التجاعيد الصغار باش ينحيهم اول ما تستعمل. Donc هذه ال pack ميزال جديد، اول ما تستعمل juste تنزلوا شوية من التالي هكا، تخدم شوية le produit لين يخرج شويه. هكا خرج، وتوا باش نعمل le coin intérieur de l'œil حتى ليلك نطلع الهوني اللي هما les tempes، نسميوهم النواظر. OK، باهي، وشوفوا l'application كيفاش تبدا. هوني ننصح العباد اللي عندهم، bon توا شتي، ننصح العباد اللي عندهم تحويقه يحطوا le produit في ال réfrigérateur، في ال frigidaire، OK، خاطر la bille هذيك باش تبرد، وكي تبرد باهي خاطر ça va créer un choc thermique، وهو اللي يخلي التحويقه. ولا خاطر هو شنو؟ خلينا نفسر لكم شنو هي التحويقه. OK، شنو هي ال cernes؟ ال cernes هي un problème de circulation de sang في la chaîne de micro، في la chaîne، في les micro-veines اللي هما موجودين هوني. OK، الشعيرات الدموية اللي موجودين هوني يوليو ما يعديوش الدم بطريقة سريعه، هذاك علاش يزرق، وكان واحد ضرب روحه تزرق. Donc c'est la même chose. OK، donc كيف كيف، donc نعملو coin intérieur، نجي من هوني ونعاود نرجع. OK، تنجمو تعملوا حتى 1 2 3، un passage، un passage وكل. باهي، كيف كيف de l'autre côté. Donc من هوني، باهي، juste هوني ملاحظة باش نوريكم راهو شنو الصحيح شنو الغلط. باش نعاود نعمل في العين هذايا الصحيح اللي هو من هوني. شوفوا كيفاش هبط، وين هبط؟ ريتو هبط entre الحفرة نتاع العين والعظمة هذه، donc c'est ici، هون طلعت. OK، الغلط اللي هو باش نعملو في العين هذه اللي هي كيما برشا عباد يعملوا هكا، يحطوا بحذا العين. OK، غلط غلط، على خاطر هذايا ما يتسماش ال cerne، هذايا c'est un anti-cerne. La cerne elle est là، هاي ال cerne. OK، هوني هذه تتسمى paupière inférieure، هذه paupière supérieure، الجفنه الفوقانيه، وهذه التحت، تحت من اللوطه. OK، donc l'application صحيحه اللي هي من ال coin intérieur نهبط ونطلع، تاك وتاك. OK، une fois كملت، bien sûr قاعدة نعمل بشوية بشوية باش نفسر لكم. Une fois كملت، donc juste باش نزيد نقوي في الفاعلية نتاع l'anti-cernes نتاعي ونخليه يعمل لي deux rôles: oxygénation، donc باش يعطي اكثر اكسجين للخلايا البشرة نتاعي، وزيد نقوي في الدورة الدمويه. L'application نعمل، اختار الصوابع الكل، كل واحد شوية يلقى راحته. تنجم تعمل pression كيما هكا، bien sûr بطريقة اسرع. OK، sinon pianotement كيما ال piano، pianotement كيما هكا. OK، sinon pression شوية بشويه. OK، ولا هكا. Donc انت وشنو تلقى راحتك. انا le plus important pour moi c'est que تحط le produit بعيد على العين من اللوطه. Donc هوني d'ailleurs نحسك اكثر souplesse. Donc ومن بعد en fait les pressions نتاعك. وال pression نتاعك اعملها كيما تحب، تنجم تك تك وراهو مش في اقل. donc انا personnellement في الدار باش نعمل، كي نحط ال produit نتاعي نعمل 3 passages، مره، اثنين، ثلاثه، c'est tout، OK، rapidement. ما لازمنيش l'application تاع soin راهي لازم تكون plaisir، لازم تكون عامل جو، ما لازمش تكون corvée، OK. باهي، كملت من l'application نتاعي نتاع ال contour des yeux، باش نتعدى لل sérum. Donc ال sérum كيفاش باش نعملو؟ نحب نشوف شعري ظهر مازال، مازلت كي جبدتو كان لونتانات طالعين. باهي، donc ال sérum هذايا، السيروم كيفاش باش تشريوه؟ OK، باهي، donc هوني bien sûr تحضر ايديك، حاجتك بالصوابع نتاعك هذوما، OK. Donc juste تاخذ une dose، donc المرة الاولى مش باش تخدم، مرة ثانية لا، مرة ثالثة normalement، donc خاطر مازال فارغ، مازال جديد. باهي، هذه la dose، هذه الدوزه كاملة يا جماعه، اغزروها الدوزه كامله، تبارك الله قداش. ما نعرفش كيفاش، خايفة لا تطيح لي. OK، شفتوا la dose كيفاش حطيتها على صوابعي؟ Juste شنو باش تعملوا؟ حاجة سهلة برشا، باش تاخذ يدك وتحطها فوق اليد الاخرى كيما هكا وباش تدور، point، ça y est. ومن بعد باش نوزع le produit على وجهي الكل. Donc كيفاش نوزع؟ نوزع كيما هكا. هوني وزعت ال produit في وجهي الكل ومازال عندي، OK. باش نعاود نرجع نعمل pression، OK. قبل كنت ديما ننصحكم انكم شنو تعملوا؟ تحطوا على الرقبه، OK، نهبطوا على رقبتنا كيما هكا، OK. قبل كنا ديما ننصحكم، توا لا. علاش؟ على خاطر tout simplement عندنا un produit spécial اللي هو spécial cou et décolleté، le sérum. ال sérum هذاك تمشيو تعملوه juste بعد السيروم هذا، معناها بعد ما عملت ال sérum pour le visage نمشي نستعمل le sérum pour le cou et le décolleté، d'accord، en même temps نحطو les deux sérums مع جنب بعضهم، OK. Donc هوني donc عملت l'application نتاعي مريقله، OK. حتى كان راهو عملت هكا عاودت حطيت سيروم، راهو مش باش يعمل لي حتى شيء، خاطر déjà le contour des yeux شبع، OK، c'est bon. كملت l'application نتاعي rapidement. باهي، باش نتعدى توا باش نحط la crème de jour كاني في النهار و la crème de nuit كاني في الليل. Donc توا باش نحط لكم la crème de jour، OK. Donc هذيا c'est la crème de jour، و l'avantage انه عندكم indice de protection solaire SPF 30 يا جماعه، 30 معناها في الشتاء ما تستحقش باش تحط écran، OK. زيد 30 c'est largement suffisant، 24 درجه، 25 درجه، حتى 27 درجه في الشتاء وتحت الشمس كيما الايامات الثلاثة هذوما، 30 c'est top، طيارة على الاخر، ما تستحقش باش تحط écran، OK. باهي، donc باش نحط ال crème de jour puisque نهار. Donc هوني نحل la crème نتاعي، donc حليتها، OK. La quantité اللي باش ناخذها، باش ناخذ كان عندكم une spatule ça serait top، كان عندكم هكا les petites cuillerées، مغرفه صغيرة هكا top، تحطها بحذا الباك وتولي تستعمل بها، sinon صبعك مازالش خاطر يدينا نضاف déjà. Donc هوني باش تاخذوا قد كعبه جلبانه، OK. يظل كلكم تعرفوا شنو معناها جلبانه، اللي ما يعرفش جلبانه اسمها بالفرنسي petits pois، هيك الخضرة هذيك كعبه جلبانه بس. Donc هذيا كعبه الجلبانه باش نوريه لكم على ظهر اليد باش العباد الكل تعرف la quantité à peu près. باهي، donc bon باش نحاول نكعبرها، شوفوا ها، نعرفش كان ظاهره ولا maximum. هذايا c'est le maximum تاع ال produit اللي باش تحطوه، c'est bon، c'est largement suffisant. باهي، une fois مديت bien sûr مديتها بيدك هكا، نفس الحكاية. Donc باش نحلوها على ايدينا وباش نوزعوا le produit كالعادة. OK، على وجهي الكل و bien sûr على رقبتي، OK. باهي، ونرجع نعمل pression. هوني باش نعطيكم l'avantage نتاع la pression، les pressions هذوما، النزلات، طريقه الاستعمال هذيا، شنو الفايدة منها. OK، في الاخر bien sûr قاعد لكم برشا produits ولا حاجه. OK، donc c'est tout. كهو اللي هكا نحط في الكريم نتاعي من الاول وين نجبد ونجبد وكل هذايا، c'est un massage facial. OK، le massage facial اللي نجمو نعملوه، نعطيكم نهار une séance comment faire un massage facial. هذيك تعملو مرة في الجمعه، OK، une fois par semaine، mais pas tous les jours. ها نعمل نجبد ونهز، non. OK، meilleure application هي هذه. علاش؟ العباد جدد القدم يعرفوا شنو الفايدة من l'application كيما وريتها لكم انا. L'application هذيا هي اللي تخلي le produit il s'absorbe rapidement، خاطر كيف انا نعمل هكا ونصيب عندي مسامات، donc المسامات باش يعملوا كيما ال ventouse، كانك باش يشربوا ال produit. OK، donc انت تنزل وال produit يتشرب بطريقة اسرع. OK، الحاجة الاخرى، انا تحت la peau نتاعي شنو عندي؟ عندي كيما الخريطة ولا un réseau كامل نتاع دوره دمويه. Donc هوني كي انا باش نقعد ننزل ونسيب، ننزل ونسيب، ننزل ونسيب، شو يصير؟ J'ai accéléré، نزلت على عروق وسيبتهم، نزلت على عروق وسيبتهم، donc ضخان الدم باش يكون اسرع. Donc قد ما يدور الدم قد ما فما oxygénation، d'accord؟ قد ما الدم نتاعنا يدور اكثر قد ما الاكسجين قاعد يتوزع اكثر. Donc هوني كي انا ننزل ونسيب وجهي باش يدور فيه اكثر الدم، donc باش يبدا ضاوي اكثر. OK، donc هذوما الحاجات، و bien sûr ليكم نتوما تربحوا اكثر le produit، على خاطر c'est une application اللي هي saine، c'est une application احسن، اقوى application واقوى طريقه استعمال، et en même temps مانيش قاعدة نشد في البشرة نتاعي ولاصق فيها نجبد فيها كل يوم. OK، به donc في الليل au lieu باش تستعملوا la crème تاع النهار باش تستعملوا la crème نتاع الليل. طريقه الاستعمال هذه j'ai préféré نعملها اليوم باش نوريكم انه راهي طريقه استعمال نتاع les gammes الكل، OK، تاع les produits الكل، معناها les gammes NovAge الكل، quel que soit شنو هي ال gamme NovAge تستعمل فيها. Skinergise توا باش تستعملوها ان شاء الله قريب، sinon Wrinkle Power، sinon Ultimate Lift، Bright Sublime، اي NovAge تستعملوه باش تستعملوه بالطريقة اللي انا كنت نوري فيها، d'accord؟ باهي، normalement عطيتكم معناها j'ai tout dit، قلت على كل شيء par rapport على ال gamme هذايا. Bien sûr من بعد عندكم d'autres questions ولا حاجه، sans aucun problème ابعثوا لي les questions نتاعكم. La gamme، bien sûr العباد اللي يحبوا يعديو la gamme Skinergise تنجموا تعديوهم back order، donc تجيكم الشهر هو بيدو، donc الشهر هذايا معناها dans pas longtemps، ماهيش باش تطول برشا. باهي، نشوف شوية commentaires، bien sûr باش نقرا. Il y a plusieurs commentaires, mais je vais essayer de répondre على الأسئلة. عايشك يا سهام، حتى انا توحشتك. ميرسي يا جماعة على les messages نتاعكم اللي محلاهم ديما. كنا توحشنا بعضنا بالكورونا هذيا. وفاء، oui، elle est en rupture pour le moment، mais راهو تنجموا كيما قلت تعديوها وتجيكم في الشهر هو بيدو، معناها الشهر هذايا باش تجي، juste موجوده، راهي elle est disponible، موجوده. معناها عرفتك اللي عبد يشوف في دبوس الماء ينجم يشرب منها، هكاك احنا نشوفوا في دبوس الماء وماناش نجموا نشربوا منها. Donc mais راهي موجوده، donc ماهيش بتاع الشهر الجاي ولا الشهر اللي بعده. Juste انت كانك ناوية باش تستعمل ال produit احسبها retard في ال livraison، c'est tout، تجيك back order. OK، بوفار كيما قلت، donc راهي disponible en back order. OK، بربي وحده بشرتها فيها بلايص مزيتين وبلايص شايحين وفيها دسه، وانا اقترحت عليها NovAge البيضة، هي عرسها في الصيف، تنجم تستعمل bien sûr NovAge البيضه. خلينا نكمل. قلت لك مدام ناديه نجم bien sûr، مش نجم، لازمها تستعمل ال gamme بيضة اللي هي Bright Sublime، خاطر توا وقته، donc شتاء، donc pour préparer البشرة نتاعها للصيف. البلايص الشايحين من بعد وكان زادوا شاحوا، خاطر ديما راهو التفتيح يشيح، راهو اي produit éclaircissant يشيح. donc هوني اذا كان البلايص الشايحين هذوك تحسهم زادوا شيحوا شويه، ساهله برشا، عندكم Tender Care، d'ailleurs موجود الشهر هذا في offre، و offre محلاها على الاخر. ال offre يظهر لي فيها زيت noix de coco، دبوس زيت noix de coco اللي هو زيت الطيارة على الاخر، مساج شعر ما، وفيها Activelle يظهر لي DOB كان ما نسيتش، ومعاها Tender Care. donc هوني باش تضربوا ثلاثة عصافر بحجره. donc ال Tender Care مدام ناديه تخليه ديما معاها، وكيف تحس انه les traces الشايحين برشا شاحوا في الليل، juste تلينهم بشوية Tender Care، OK، c'est tout. اما sinon لازم تستعمل من توا ال Bright Sublime. باهي، شنو عندنا اخر question؟ البيرو اللي قاعدة فيه سخون على الاخر، وجهي نحس يمشي يطرشق في السخانه. باهي، بالعباد كل تقول لي الصوت faible، صوت faible من بكري. شنو اخر؟ قاعدة نرجع les questions باش نشوف، خاطر شفت بكري plusieurs questions، donc ما نحب نجاوب. استعملت Bright Sublime مدة 5 أشهر وتوا نحب نستعمل مجموعة أخرى، مع العلم عمري 39 سنة، باش تنصحني؟ Wrinkle Power ليلى، وعينيك مغمضة. توا pour le moment استعمل Wrinkle Power. علاش؟ خاطر استعملت Bright Sublime. donc نعاود نلقاكم السؤال: المدام استعملت Bright Sublime مدة 5 أشهر وتوا تحب تستعمل مجموعة أخرى. نتصور كان مازلت تحب تستعمل مجموعة أخرى راك تبارك الله معناها vous étiez satisfaite بال Bright Sublime. donc هوني انا ننصحك تتعدى لل Wrinkle Power وبعد ال Wrinkle Power Ultimate Lift. علاش؟ على خاطر ال Wrinkle Power ال gamme الخضراء هي اللي باش تعطيك production ولا باش، pardon، باش تقوي في صناعة مادة الكولاجين اللي هي ال anti، معناها c'est anti-rides، OK. donc ننصحك تعمل تعبي، تعمل هكا شحنه نتاع تعمل stock نتاع كولاجين، OK، ومن بعد تعدى لل Ultimate Lift اللي هو باش يعطيك الالاستين، d'accord. donc انا ننصحك Wrinkle Power ومن بعد تتعدى لل Ultimate Lift. Une autre question. فما شكون سألك ليلى، قال لك ومشيت معاك بربي، مشيت معاها شنو؟ علاش تحب تزيد تكمل؟ هاي 5 شهور قعدت، كان ما مشيتش معاها راهي ما كملتش، OK. بالحق معناها بربي مدام ليلى، شكون مدام ليلى؟ ليلى، مدام ليلى بوطبة، بالحق معناها félicitations. علاش نقول لك félicitations؟ على خاطر كي تقول لي استعملت 5 شهور un soin، c'est que تبارك الله عليك، معناها هو حاجة عاديه، donc ما نقولكش يعطيك الصحه، خاطر انا عندي مش 5 شهور نستعمل في une gamme de produits، عندي نستعمل في une gamme de produits من عمري 19 سنه، OK، 19 سنة وتوا عمري 38، معناها قداش؟ راني كاملة في الواحدة تقولوا 20 سنه، OK، 19 سنة عندي نستعمل في les soins. donc اما توا خاطر العباد الكل ولاو ما عادش المواظبه، فهمت؟ ما عادش اللي نقعد نستعمل يسخايب واستعمل gamme، ça y est، استعملت gamme نحات لي les taches هكا ونقعد توا نرجع كيما العاده، نخرج في الشمس وندخل نعطي la تغذية اللازمة للبشره نتاعي، نستعمل un soin، non. هذاك علاش مدام بوتابا نقول لك برافو، على خاطر استعملت 5 شهور ال gamme de soins نتاعي، ال gamme complète Bright Sublime، donc عرفت شنو تختار باش تنحي. sûrement مادامك استعملت Bright Sublime، c'est que عندك des taches، donc وتوا c'est bon، وجهك صفات، نحاولك les taches، نجمو يقعدوا لك شويه، c'est pas grave، من بعد نتعداو ل soin اخر. ونقعدوا ديما كل مرة نستعملوا في un soin qui correspond لل besoin نتاعنا، اللي يجاوب الاحتياجات نتاعنا. غدوه كما قلت لك تستعمل Wrinkle Power، بعد باش تستعمل Ultimate Lift، ان شاء الله بعد عمر طويل باش تستعمل Time Restore، وبالك يجيو produits اخرين. donc بحق bravo bravo bravo، على خاطر معناها vous êtes un exemple للعباد الكل. تفرجوا، ها تفرجوا المراة كيفاش مواظبه، خاطر c'est important. donc سعاد قالت لكم انا جربتها و l'effet نتاعها من الاسبوع الاول. c'est بالحق معناها ça fait plaisir باش نسمعوا des témoignages نتاعكم كيما هكا. ابتسام bonjour. باهي خليني bon هوني pas de questions. مازلتوا تقولوا le son est faible، بالحق معناها باهي. Les produits Oriflame ne sont pas bio, mais c'est à base de produits naturels traitant dans les laboratoires. C'est ce que j'ai compris. J'espère que madame Haute explique la différence. Ah, ben, alors, les produits Oriflame ne sont pas des produits bio. Non, عندك الحق، les produits Oriflame ماهمش 100% naturels. عمرنا ما قلنا في حتى بلاصة اللي احنا 100% naturel. Non, nous, on est des produits cosmétiques, ok? On utilise des ingrédients naturels. معناها la base de nos produits, elle est naturelle. معناها les principes actifs اللي هما المكونات الأساسية اللي نستعملوهم باش نحطوهم في les soins نتاعنا باش نصلحوا بهم أي مشكل من المشاكل اللي عندنا في البشرة نتاعنا، هما الطبيعيين. أما راهو la production et la formule, ok، ما تخلينيش نقولوا اللي احنا 100% طبيعي. علاش؟ على خاطر tout simplement عندنا des huiles naturelles، راهو عندنا زيوت معناها زيت، ok، اللي تنجم تزيدو في produit، زيت par exemple l'huile de noix de coco تنجم تزيدو في masque، ok، تعمل بيه شعرك، تنجم تعملو هو ك bain d'huile، تنجم تخلطو مع زيوت اخرين. عندنا l'huile d'amande تنجم تزيدها في crème pour le corps، تنجم تعمل بها directement ال crème pour le corps, c'est ça. Mais un soin anti-âge 100% naturel، نحب نحلم اللي فما produit anti-âge, ok، 100% naturel. راهو معناها quand on fait une formule ما نحطوش كان des produits اللي هما باش يصلحوا، لا، نحطوا des produits pour équilibrer, pour hydrater, pour conserver، باش يخليو le produit يكون équilibré. نحطوا des produits باش l'ingrédient هذاك، المكون هذاك يدخل في الاعماق، تشربوا البشرة، ما يقعدش juste au niveau de la couche cornée. Donc هذا الكل راهو c'est une formule, ok. به مش معناها c'est des produits chimiques، معناها مش معناها احنا on n'est pas naturel، معناها احنا on est produits chimiques. Non non, c'est pas des produits chimiques, mais c'est pas des produits bio non plus ولا naturels non plus. وكي نحطو produit bio نحطو راهو c'est issu d'une واحد culture biologique، كيما الحليب والعسل par exemple في ال gamme Milk and Honey وفي plusieurs autres produits، نسيت exactement شنو هما. فماشي حاجة تكبس ولا تشد les paupières اللي طايحين اللي هكا معناها deux paupières، ما فما حتى شيء، واللي يقول لك عندي يكذب عليك. Juste تنجم تستعمل crème contour des yeux Time Restore, ça hydrate وتخليشك تعكريشه، ok. Mais sinon اقوى حاجة ننصحك بها كان انت متقلقه برشا مدام ليليا، ما نعرفش انت ولا لغيرك، بال paupières tombantes، خاطر بالحق ساعات تكبر en fait, je sais، تكبر وتعطي un regard triste هكا تهبط العين، ok. ننصحك تعمل ce qu'on appelle une chirurgie اسمها blépharoplastie، ينحيوا لك الجلدة هذيا، راهي ماهيش ظاهره بالكل، الخياطة باش تجيك قد هي والشفره، ماهيش لاهي مخطره ولا هي حتى شيء، وتبارك الله les résultats، وماكش باش تتبدل، معناها عينيك باش يرجعوا كيما قبل، c'est tout. باهي هذوما يحكونا على قصة حياتها. Bon, je sais pas. Merci ايا عايش اختي، ميرسي حنون. Optimals نفس méthode؟ Oui، Optimals كيف كيف نفس ال méthode d'application. باهي سامية عمران، les petites ridules، la gamme Age Revive est-elle efficace ou bien il faut Ultimate Lift pour 40 ans؟ La vérité، ديما je conseille anti-âge directement Novage، c'est أقوى. كي يبداو فما des rides c'est أقوى. فرحتني برشا مريومة جبالي، يعطيك الصحة. المجموعة الخضراء شنو هو العمر؟ باهي نعاود. Skinergise جديدة 20 30 سنة. ال gamme الخضراء اللي هي Wrinkle Power 30 40 سنة. ال gamme ال mauve اللي هي Ultimate Lift 40 50 سنة. وال gamme ال gold اللي بال doré اللي هي Time Restore 50 فما فوق. On est obligé de lancer une deuxième commande pour l'avoir en back order. شنو une deuxième commande؟ Ah، je sais pas. انا يظهر لي تعدي ال commande نتاعك عادي، تتعدي لك back order. هذا شنو نعرف. الحقيقة هذوما الحكايات التكنيك نعرفها، مش نتوما تعرفوا خير مني. Donc انا نعرف juste تعديو ال commande، donc تعديو la commande نتاع ال lot، تحطوا le code نتاع le lot نتاع la gamme الكل، وهي automatiquement تتعدي لك en back order. Donc dès que تدخل ال stock انت الاولاني اللي باش تجيك. باهي اللي ياخذها 20 20 حتى لقداش عمر؟ حتى ل 30 ولا حتى ل 29 ولا 28، خاطر من بعد ينجم يستعمل Wrinkle Power. تقوى استعملت Bright Sublime نقصلها برشا الكلاف، وتستعمل توا في Fairness. توا ننصحك تستعمل le soin اللي يتناسب مع العمر نتاعك، OK؟ خاطر اللي قعد لك خفيف هذاك لازمك tu hydrates باش ينجم يكمل يتنحى، وينجم يتنحى juste بال soin anti-âge. معناها شوف عمرك وشوف ال gamme معناها تناسب في العمر نتاعك. Émulsion avancée، émulsion avancée anti-bouton Novage كيفاش نستعملوها مع Novage Bright Sublime؟ Émulsion هذيك هكا، OK؟ هذيك تنجم تستعملها deux fois par semaine، OK؟ تستعملها في الليل، ما تحطش ال sérum، donc تعملها هي في بلاصة السيروم على الوجه الكل. Pour les fards à joues bronzants، qu'est-ce que vous me conseillez puisqu'il y a plusieurs nuances؟ انت مدام هند، je vous conseille ال bronze، tout ce qui est marron، اللي على ال marron. شنو البلايص الغامقين بني؟ شنو هو الحل البلايص الغامقين بني؟ Bright Sublime. جيهان نقالة، est-ce que je peux utiliser la crème de jour plusieurs fois dans le même jour؟ Oui، تنجم. العباد par exemple اللي يصليو، OK، يتوضاو، donc هوني يغسلوا وجههم، OK؟ ساعات كي تغسل الوجه نتاعها تحس الوجه شاح، donc normal تنجم تعاود تحط شوية crème de jour sans aucun problème، d'accord؟ على خاطر منا ولا منا تحط شويه، خاطر منا ولا منا la crème باش تقعد à la surface، خاطر déjà la peau شربت la crème اللي حطيتها انت في الصباح. Donc برشا عباد كي يمسوا وجههم الماء يشيح، donc ينجموا يعاودوا sans aucun problème. اللي بشرتها شاحه و sensible شنو تستعمل من Novage؟ كان عمرها من 20 ل 30 سنة تنجم تستعمل Skinergise sans aucun problème، وكان عمرها 30 من 30 ل 40 سنة تستعمل Wrinkle Power. انت والعمر نتاعها، خاطر هوني راهو Novage يعطيو hydratation، OK؟ به حاجة اخرى sinon، OK؟ وكان هي راهو انت شنو تحب، OK؟ وانا كل شيء نقولوا راه معناها ما عنديش، معناها مانيش قاعدة ندز فيكم باش تشريو un produit، non. انا mon travail، je suis formatrice، نفورمي، نفسر شنو هو ال produit، وانت كل واحد ويخمم على مصلحته. انا نخمم على مصلحتي، نستعمل في gamme كاملة اموري مريقله، فهمت؟ مانيش نوبليجي عليك، mais زاد كل واحد يعرف جيبو قداش فيه، فهمت؟ Donc انا نعطيك الطرق الكل. احسن طريقه باش تعتني بالبشره نتاعك هي تستعمل gamme complète، soin اللي هو فيه nettoyant، sérum، خاطر sérum concentré مركز ويعطي efficacité، هذيك اقوى حاجة في ال gamme، contour des yeux، crème de jour، crème de nuit. معناها القانون يقول الانسان العادي اللي يحب يعتني بالبشره نتاعو. ما يمشيش يدور لا على اليمين لا على اليسار، لا يغزر لا هكا لا هكا، يمشي directement au but. Le but هو شنو؟ نحب نستعمل soin كامل، une routine كامله، برنامج كامل، من غير ما نكسر راسي، OK، ونلقى résultat طياره. Donc نستعمل gamme، OK. ال gamme اني هي كيفاش باش نختارها؟ كانك عمرك من 20 ل 30 سنه، Skinergise الزرقاء جديده. كانك 30 40 سنه، Wrinkle Power الخضراء. كانك 40 50 سنه، Ultimate Lift ال mauve. وكانك 50 فما فوق، Time Restore. وكان عندك des taches، Bright Sublime. Stop، c'est bon. به هوني فما طرق اخرين، اما هما ما همش طرق جذريه، ما همش طرق، كيفاش نفسر لك، معناها ماهيش الطريقة اللي واو باش تلقى فيها résultat طيار. نجي للانسان اللي عنده une peau توا شتي peau شايحه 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 شايحه، البشرة نتاعو تحسها شايحه، OK. شنو؟ وما عندوش les moyens باش يشري gamme كامل. نجمو تاخذوا une crème hydratante ou bien Love Nature ou bien راهو زاده فما le produit، la crème multi-usage نتاع bébé، BBO، ال crème الصغيرة BBO، OK. نجم تستعملها مرة ولا مرتين في الجمعة على وجهك الكل، d'accord. Pour celle qui a des taches brunes, on ajoute quel écran؟ Skinergise. Quel écran Skinergise؟ Pour quel écran؟ شو اسمه؟ اللي عندهم les taches brunes يستعملوا l'écran ال bouclier نتاع NovAge، هذاك 50 plus plus. باهي، produit pour les pieds qui marche avec les champignons. En fait فما، معناها فما le produit اللي هو le truc pour les pieds là، ال gris وال bouchon تاعو اخضر، Phytap Advanced، Phytap Advanced اللي هو gris وال bouchon تاعو اخضر. اما لازم ديما راهو لازم تشري من ال pharmacie هذيك بتاع الشامبينيون، بعد تحط الكريم. نحب حاجة تنحي مفاصل تبيض. هوني OK، هوني hydratation، تدراتي بكريمه وتعمل gommage مرة في الجمعه. Hydratation هذاك يغماقوا وركايب يكحالوا ويغماقوا tout simplement خاطرهم شايحين، خاطر ما تحطش كريمات وما تعملش des gommages وكل. فما كان حمام، حمام ما ينحيش، لازم hydratation. جاوبت donc déjà جاوبت. استعملت مجموعة بيضاء عندي. كمل كمل جيهان، كمل المجموعة البيضاء تو، معناها شو اسمها هذيك ال Bright Sublime، خاطر مازال وقتها، تنجم مش من gamme الوحدة تتنحى لك. Très bien. لا، اللي يحب يستعمل un soin، معناها يحب يستعمل soin contre les points noirs، عندكم ال Pure Skin. ماذا بيك تعمل un nettoyage de peau، بعد تقعد تستعمل في les soins، خاطر كان عندك des points noirs déjà existants، راهو il vaut mieux تعمل un soin à la vapeur وتحط الماسك هذاك au charbon وتنحي. ماذا بيك ال peau نتاعك تكون vraiment نظيفة باش تنجم تستعمل les produits. سامية سألتني 20,000 مرة السؤال هو بيدو وجاوبتك. ظهر qui me serait pour les petites ridules gamme نانا بي. انا استعملت NovAge homme، نحب نعرف ماشي gamme اقوى. Pour les hommes، Hassan، c'est la meilleure pour le moment، d'accord؟ نجم par exemple كان ليك انت حسين Age Revive، تو Age Revive، نجم Skinergise هذه NovAge جديده، تنجم تستعملها زاده وبعد تعاود ترجع لل NovAge men. به quoi d'autre؟ يا سامية ما تعبتش تبعت في نفس السؤال؟ وخدت émission avancée anti-boutons NovAge، كيفاش تستعملها مع روتين؟ يظهر لي جاوبت عليه اسلام انا السؤال نتاعك على كيفاش ندخل لك les soins anti-acné. دخلهم une à deux fois par semaine، مش كل يوم. وعندك ال 24 heures SOS هذاك، ال 24 heures نتاع NovAge نتاع les boutons. هاني قاعدة نستعمل فيه تو، طلعت les boutons هوني، هاو هذه جديده، donc قاعدة نحط فيه هذاك. ديما تحط منه surtout في الليل. اليوم ما حطيتش في الصباح خاطر خرجت. Testé dermatologiquement, oui, نسيتها. Tous les produits, ils sont non testés dermatologiquement, ils sont testés cliniquement. Donc, cliniquement testés et non pas que dermatologiquement testés. Donc, ال gamme NovAge كلهم عاملينهم des tests cliniques. شنو هي test clinique؟ معناها test وصلنا حتى ل 7000 عبد sur un panel de 7000 personnes. معناها مش 7000 وصلنا لهم الكل، مرة نعملوا 2000، عملنا في 3000، عملنا 4000، اكثر مرة وصلنا 7000. اللي شنو هما les tests cliniques؟ C'est des tests كاينك باش تعمل scanner de la peau، on scanne la peau، نعملوا سكانير تاع البشرة نتاعنا ونشوفوا العبد هذاك قبل ما يستعمل le produit ونشوفوه بعد 3 شهور كي استعمل le produit. معناها كي نجيو ونقول لكم c'est un produit efficace، ça veut dire il est prouvé cliniquement qu'il est efficace. مش عملت له dermatologiquement testé dermatologiquement، حطيته بعد شفت شنو عمل شنو ما عملش. انا نعطيكم les preuves من اعماق البشره، خاطر راهو c'est vrai que ساعات تستعمل un produit ما تشوفش شنو هو le résultat اكثر من برا، OK، surtout كي تبدا عندك une peau تبارك الله ما شاء الله، donc تشوف اكثر بالمسان وبكل الحكايات هذوكا. Les points noirs, gamme Pure Skin. عجبتوني كيفاش تعاودوا تسألوني 20,000 سؤال هو بيدو. باهي، كيفاش نستعملوا les trois produits نتاع حب شباب؟ قلنا راه نستعملوهم entre deux à une fois par semaine، d'accord؟ L'émulsion على الوجه الكل، ومن بعد فما un autre sérum نحطوه على juste les points، les boutons، ok؟ وال SOS bouton par bouton لين يشيح. اش عملت به؟ ال gamme بريت نحي les taches حتى كان عندها برشا. Oui، هي اقوى produit pour les taches. Taches اكحل، points noirs، شنو؟ انا لا يا شاهد، شاهد ما نعرفش. كي تقول لي برشا taches واكحل و points noirs، معناها points noirs و les taches en même temps. Bright Sublime كان عندك des taches brunes، معناها الهالات السوداء هذوك، ما نعرفش نسميهم هذوك هما، معناها Bright Sublime. تنجم تستعمل للمسامات المحلولين. Le soin quotidien نتاعك، معناها par exemple كان عمرك من 30 ل 40 سنة ولا كي تستعمل une gamme complète نتاع un soin، routine complète، راهو بشوية بشوية المسامات يضيقوا شويه، ما مش معناها يتسكروا complètement، ما عادش يتسكروا. به، يظهر لي c'est tout. نتوما بيتكم y a plus de questions. Donc اليوم c'est vraiment lancement نتاع Skinergise، donc يظهر لي جاوبت على toutes les questions concernant Skinergise. كيما قلت لكم، حكيت لكم على NovAge، على la technologie de NovAge، على les tests اللي نعملوهم على NovAge، على ال résultats اللي نلقاوهم كي نستعملوا les produits NovAge. راهو juste نحب ناكد على حاجة بربي، راهو avoir un bon résultat، c'est pas que produit. انا نعطيك les produits، les meilleurs produits، من بعد راهو كل شيء في يدك انت، انت المواظبه. اذا كان انت عندك في مخك تحب تعتني بالمظهر نتاعك وبوجهك وكل شيء، راهو c'est une question de volonté، تحب ولا ما تحبش. نجم انا نعطيك un produit يا لطيف، OK، وانت ما تستعملوش بالكدا ولا ما عندكش وقت ليه، فهمت؟ Donc ما تلقاش un résultat. Donc بربي ننصح العباد الكل، النساء الكل، نعطيو وقت لرواحنا، ندللوا رواحنا. راهو الدليل هكا كي نعتني بالبشره نتاعي، هذا هو انسان كيفاش يدلل روحه. وراهو كيما قلت dernièrement، اكل ما عندكش صغار و باش معناها genre الصغار ما يخلوش الوقت والخدمة. والتعب والعرس وما نعرف شنو، كلهم حكايات فارغه، des fausses excuses. على خاطر نعاودو نقول لكم 2 minutes في الصباح و 2 minutes في الليل، دقيقتين في الصباح ودقيقتين في الليل، بس ناخذوش من وقتكم اكثر من هكا. OK، donc à très très bientôt، نتقابلوا ان شاء الله المرة الجاية في live جديد. وكان ما لقيتوش la réponse ولا ما فهمتوش حاجه، عندكم زاد راهو la vidéo اللي عملتها على Skinergise، فيها tous les détails باش نتوما تنجموا bien sûr تعرفوا Skinergise بالكدا. وكيما قلت لكم تعديوها back order، تعديوها تجيكم back order. نبوسكم برشا، يعطيكم الصحه، وبالحق حتى les messages نتاعكم يفرحوا على الاخر و les témoignages. يعطيكم الصحة البنات اللي عملوا des témoignages وحكيوا على معناها كيفاش تستعملوا ال produit لقاو les résultats. يعطيكم الصحه، تبارك الله عليكم، ونتقابلوا في live اخر. bisous.